السلام عليكم اخواني اخواتي في الله. شتي الى وصلك هذا الفيديو عرف انك انت ولا انت مرضيت الوالدين. ايه مرضيت الوالدين خويا ولا اختي، ما عليك غير تبارطاجي هذا الفيديو. قدر انت ولا انت تكوني سبب لواحد باغي يصدق وما عارفش فين يصدق. انا جبت لكم اليوم فين غتصدقوا. ايه الجامع، المسجد، المسجد المساح خويا ولا اختي راه خصها بفرن، خاصها مكبر الصوت باش بقيت تسمع الاذان في الدوار وبقيت تسمع القران داخل المسجد. تقدر انت ولا انت تكوني سبب الواحد باغي يصدق وما عارفش فين يصدق. انا جبت لكم اليوم المسجد، ماشي غير الفيفان اللي خاص ليها ولا، لان كما كتعرفوا دابا حنا غير كنطلبوا الفيفان لان حنا على موعد رمضان الكريم، الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية على جميع المسلمين والمسلمات اينما كانوا. خويا اختي، المسجد المساح راه خاصها بزاف الحوايج، خاصها بيبان، خاصها شراجم، خاصها جليج، la musique، القبص، افريشه، الصباغه، لان عاد كتبنى المسجد. قديتي باش تساهم اخويا بقليل ولا بكثير، ها رقم الحساب البنكي ديال جمعية المحسنين ديال المسجد المساح، او لا اتصل بهذا النوامل ديال الرئيس ديال الجمعية، هو غادي يقول لك شنو خاص لهم. ايوا خويا ولا اختي، ما عليك غير تبارطاجي هذا الفيديو في جميع المواقع التواصل الاجتماعي باش انها يقدر يوصل لشي واحد باغي يصدق وما عارفش يصدق باش يسربيو، لاننا حنا على موعد رمضان قريبا باش يوصل لهم من هاد الناس باش يسمعوا الاذان. خوت كما كيقول الا بنيتي المسجد اخويا راه الله سبحانه وتعالى غادي يبني ليه بيت في الجنة. الله اكبر، الله اكبر. خويا ولا اختي، تقدر انت تكون سبب الواحد باغي يصدق وما عارفش يصدق. ما عليك غير تبارطاجي هذا الفيديو باش يوصل للناس اللي بغاو يصدقوا ما عارفين فين يصدقوا. الا بغيتي اخويا تصدق قليل ولا بكثير، الرقم الحساب البنكي هنا في هذا الفيديو، او لا اتصل بهاد النوامر باش يقول لك شنو خاصهم. وهذا الشيء اللي كاين خويا، انا ما درت الفيديو حتى صادق، هذا الشيء اللي كنقول راه كلامي صادق، ما كنقول لكمش شي حاجة راه كتعرفوني. بعدا كنشكر الناس اللي كيتوقوا فينا، اللي الا ما جبتوا لكمش الخوت هاد النوامر ديال هاد الناس، ما عليكم غير اتصلوا بالنمره ديالي وانا نوصل لهم خبر. هذا الشيء اللي كتسالوا لي الخوت، انا درت الفيديو، نتوما ديروا شغلكم عاوتاني. ما عليكم غير تبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. تقدر انت ولا انت تكوني سبب لشي واحد باغي يصدق في هذا الجامع. خوتي كما قلنا لكم، الجامع خصها البيفان، خصها مكبر الصوت، خصها بيبان، خصها شراجم، خصها la musique، خصها جليج، خصها القبص، خصها الافرشه، خصها الصباغه. ايوا قدر خويا باش قدرتي تساهم انك بقليله وكثير، ما عليك غير تساهم بهذا الحساب. ما قديتيش اخويا بارطاجي، غير بارطاجي بحال الا ساهمتي. قال لك غير بسمه راها صدقه، ايوا انت غير بارطاجي راها صدقه. وشكرا الخوت وتحية لكم، باي باي، الى فيديو اخر ان شاء الله، او لا الساعة المقبلة ان شاء الله في شي فيديو اخر ان شاء الله، في شي صدقه عاوتاني نوصلوها لكم. التحية لكم الخوت، والتحيه للناس اللي كيتيقوا فينا، والتحيه للناس اللي كيوصلوا لينا، والتحيه للناس اللي كيبارطاجيو. ما عليكم غير ما تخليوش هذا الفيديو يبقى عندكم، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، على الله سنكونوا حنا سبب الواحد باغي يصدق في هذا الجمع يوصل لهم هذا البيفان وهذا المكبر صوت.